السلام عليكم الاخوان. تفرجتوا الماتش ديال النرويج والمنتخب ديال المغرب. كتحس الفرقة عندها فرقه، عندها ال qualité، عندها الليبر. المهم تبارك الله، واخا اصابه مزراوي واصابه ديال الزلزولي، ولكن عرفتي شنو راه خنقناهم في الملعب. ولكن محمد وهبي تحسب له هذا الماتش في ال carrière ديالو، ولهذا كنتمنى الماتش ديالنا مع البرازيل كنتمنى نفوزوا ان شاء الله بشي 3-1، وعلاش لا. والعمده ديال مدينة نيويورك كيرشح المغرب من دابا، قال لك هو بطل كاس العالم. يعني منهم مدرب ديال اسبانيا، مدرب ديال فرنسا كارلو انشيلوتي، كيقول لي من المغرب راه مرشح، وحذاري بعدا حذاري يا اختي، كاري كاري. المهم يعني المنتخب تبارك الله كاين، خاص غير لمسه. دابا محمد وهبي كيبغي يقلد داك style ديال البارسا، دقه ضريبة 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 ضريبه، داكشي ديال التيكي تاكا، وان شاء الله غتنجح ليه. الاخوان ما بغيناش نطولوا عليكم، يعني بنجي نطلع عليكم غير واحد الفيديو قصير. تبارك الله، يعني اللهم بارك، ما نضربهم في العين. كنتمنى ان شاء الله غير بشوف match match، وان شاء الله يكون الخير، علاش لا، ونوصلوا finale، نص finale راه مزيان، finale راه مزيان، ديناه راه مزيان. يعني كتحس عندنا فرقه تبارك الله اللهم بارك، ولكن كاين واحد القضية اسوء منها. المنتخب ديال سويسرا قال لك لقاو شي ثعبان كبرى قرب الملعب ديال التدريب. واش هاد المعلومة صحيحه او ماشي صحيحه؟ خلوا لي في التعاليق ديالكم، وخلوا لنا في تعاليقنا ديالكم نتوما. وخصوصا الاخوان كاين واحد الجانب تنظيمي سيء، يعني كرسي الاحتياط ما فيش مدار داك المظلات، فهمتي، منك الحال سخون. هادشي علاش يعني الميريكان صعيب فيها الحرارة بزاف، وهذاك اللعابه اللي كان مريحين سميتو fond de touche او لا، المهم بدلاء هذاك مضمار او لاش كتسمى هذيك ما كاينينش، كالحال سخون منك الشمس. ولهذا فيفا قررت تدخلهم من المستودع ديال الملابس يشوفوا المباراة من التلفاز. تحية الاخوان، الله يكون معكم فيديو، وخلوا لي j'aime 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 راه مزيان الفيديو باش يطلع الاخوان، و subscribe او الاشتراك. تحياتي.